نطق الحروف مع الفتحة، الحرف مع الحركة، وكلمة وصورة. همزة فتحة أرنب. باء فتحة بيت. تاء فتحة تمر. ثاء فتحة ثور. جيم فتحة جمل. حاء فتحة حليب. خاء فتحة خوخ. دال فتحة دلو. ذال فتحة ذيل. راء فتحة رأس. زاي فتحة زيت. سين فتحة سمكة. شين فتحة شمعة. صاد فتحة صقر. ضاد فتحة ضماد. طاء فتحة طريق. ظاء فتحة ظبي. عين فتحة علم. غين فتحة غزال. فاء فتحة فراشة. قاف فتحة قمر. كاف فتحة كلب. لام فتحة ليمون. ميم فتحة موز. نون فتحة نحلة. هاء فتحة هدية. واو فتحة وردة. ياء فتحة يد. ما رأيكم الآن أن تقوموا أنتم بقراءة الكلمات؟ هيا نبدأ. اقرأوا معنا. همزة فتحة أرنب. باء فتحة بيت. تاء فتحة تمر. ثاء فتحة ثور.
جيم فتحة ج جمل. حاء فتحة ح حليب. خاء فتحة خ خوخ. دال فتحة د دلو. ذال فتحة ذ ذيل. راء فتحة ر رأس. زاي فتحة ز زيت. سين فتحة س سمكة. شين فتحة ش شمعة. صاد فتحة ص صقر. ضاد فتحة ض ضماد. طاء فتحة ط طريق. ظاء فتحة ظ ظبي. عين فتحة ع علم. غين فتحة غ غزال. فاء فتحة ف فراشة. قاف فتحة ق قمر. كاف فتحة ك كلب. لام فتحة ل ليمون. ميم فتحة م موز. نون فتحة ن نحلة. هاء فتحة ه هدية. واو فتحة و وردة. ياء فتحة ي يد.